المفاوضات في الدوحة بشأن صفقة تبادل الأسرى ووقف إطلاق النار في قطاع غزة خطوة حقيقية أم جس نبض؟ في ما رشح من تفاصيل حتى الآن متابعينا الكرام تفيد المصادر مصادر مطلعة على مفاوضات تبادل الأسرى والمحتجزين تفيد بأن الإدارة الأمريكية تمارس ضغوطا على الأطراف من أجل التوصل إلى اتفاق. ويسعدني أن أرحب بضيفنا عبر الخط الهاتفي. ينضم إلينا الآن الدكتور رائد الدبعي رئيس قسم العلوم السياسية في جامعة النجاح. أهلا بك دكتور، مساء الخير، حياك الله. أسعد الله مساءكم بكل الخير. أهلا بك دكتور. نتحدث اليوم دكتور رائد وسط ما تكشفه مصادر مطلعة قبل نحو ساعتين، وقالت بأنه إدارة بايدن تمارس ضغوطا على الطرفين من أجل التوصل إلى اتفاق، وفيما يبدو بأن الظروف ليست ناضجة بما يكفي. وقلت في لقاء صحفي سابق بالأمس، قلت بما معناه أنه هذا استحقاق أمريكي وليس أكثر من ذلك لدعم فرص وحظوظ كامالا هاريس. كيف تعلق على ما يجري وكيف تقرأ مثل هذه التصريحات الأخيرة لمصادر وصفت بالمطلعة بأن إدارة بايدن تمارس ضغوطا على الطرفين من أجل التوصل إلى اتفاق؟ أولا بعد 11 زيارة لبلينكن للمنطقة وبعد شهرين من الغياب الأمريكي الكامل، يطل علينا بلينكن بمبادرة عرجاء، مبادرة منحازة للغاية، حتى طريقة تقديمها تثبت بأنها منحازة للغاية. يوم أمس الأول بلينكن في قطر اتهم حركة حماس بشكل واضح بأنه هي المسؤولة حتى عن من يقتل من المدنيين في قطاع غزة، وهو قال أنه حركة حماس اليوم أمام اختبار حقيقي لوقف إطلاق النار، وبالتالي هو يتخذ الموقف الأمريكي الدائم والمتتالي بدعم إسرائيل وتوفير الغطاء السياسي والإعلامي والأمني وكل ما إلى ذلك في هذا الإطار. هذه مبادرة تأتي في الوقت الضائع، مبادرة تهدف لذر الرماد في العيون. أولا الإدارة الأمريكية بحاجة لهذه المبادرة لكي ترسل مجموعة من الرسائل. بالمناسبة هي رسائل متعارضة للغاية، لكن هي تهدف إلى تحسين فرص كاميلا هاريس في الانتخابات الأمريكية القادمة، لا سيما أن معظم استطلاعات الرأي تشير إلى تقارب وتساوي ما بينها وما بين المرشح الجمهوري ترامب. أولا كأنه بايدن يريد أن يقول للقوى التقدمية واليسارية بالحزب الديمقراطي أننا نأبه للفلسطينيين ونريد أن نوقف حرب الإبادة الجماعية، وفي ذات الوقت يريد أن يقول للإسرائيليين ولأنصار إسرائيل في الولايات المتحدة الأمريكية أننا حتى الأيام الأخيرة من حكمنا نحن نأبه للرهائن لدى المقاومة. ونتنياهو أيضا هو بعث برئيس الشباك وأعلن أنه هو منفتح على التفاوض لقضيتين أساسيات. أولا ما بعد مقتل الرهائن الستة في أحد الأنفاق في قطاع غزة ورد الفعل الجماهيري الواسع ضده من إسرائيل، هو يريد أن يقول أنه إذا كان هناك شبه فرصة فأنا سأذهب إليها، وهو يريد أن يفاوض فقط. أما السبب الثاني فهو سبب استخباري واضح. تريد الموساد والشباك الإسرائيلي يريد أن يعرف آليات صناعة القرار لدى حركة حماس ما بعد رحيل الشهيد يحيى السنوار. ربما هذا يفسر ما تم تداوله ونقله عن أنه رئيس الموساد سيبقى في الدوحة بالتأكيد بغرض مواصلة التفاوض. ربما ما تفضلت فيه يفسر هذا، ولكن دعم حظوظ كامالا هاريس والرسائل المتعارضة التي أشرت إليها دكتور رائد كلها تأتي في وقت حساس، والوقت يدفع ثمنه غزيون محاصرون يتعرضون لأقسى وأعتى صنوف الوحشية الإسرائيلية تحديدا في مناطق شمال قطاع غزة. نسألك اليوم ونحن مدفوعون بآمال معلقة لدى المجتمع الغزي، وأنت مطلع تماما على تفاصيل وحيثيات الكارثة الإنسانية التي حلت بالمجتمع الغزي، ويسأل الغزيون اليوم هل في هدنة ولا لا؟ للأسف الشديد كنت أتمنى أن نستطيع أن نقدم لشعبنا تحليل أكثر إيجابية من ذلك،
ولكن أولا نتنياهو قبل ساعات من الآن حتى هو وضع الوسيط المصري يعني في إحراج حينما قال لو كانت هناك هدنة ستوصل إلى إطلاق 4 محتجزين ب 48 ساعة من الهدنة، كان من غير الممكن أن أقول لا، بمعنى هو يهدم الفكرة من حيث المبدأ. رأينا سموتريتش وبن كفير، حتى أن سموتريتش يوم أمس يعني هو كان يقول أن الفلسطيني أمامه 3 خيارات في الضفة الغربية، إما أن يهاجر وإما أن يعيش عبدا وإما أن يقتل. يوم أمس أضاف إلى ذلك أن الفلسطيني في الضفة الغربية وفي قطاع غزة. بالتالي نتنياهو وسموتريتش وبن كفير كان موقفهم واضح للغاية منذ اليوم الأول لإعلان هاي الهدنة القصيرة أنهم يرفضوها بكل ما تحمل الكلمة من معنى. وللأسف الشديد هم يمتلكوا يعني 64 مقعد في الكنيست، وبالتالي هم يمتلكوا القرار، على الرغم من أن كل الأجهزة الأمنية الإسرائيلية وكل أعضاء الكابينت الإسرائيلي باستثناء هذا الثلاثي وافقوا بشكل واضح. بل أنه جانس يوم أمس في فيديو مصور للإسرائيليين قال إذا أردنا أن نعيد المحتجزين فعلينا أن نقدم تنازلات سياسية كبيرة، فتم هجومه من قبل نتنياهو ومن قبل يعني هذا القطيع الذي يعمل مع نتنياهو أيديولوجيا من خلال اليمين الصهيوني. وبالتالي أنا أعتقد أن ما ينفذ اليوم في قطاع غزة للأسف الشديد هو سيناريو الجنرالات، وهو خطة الجنرالات القائمة على تهجير أهلنا في شمال قطاع غزة، خلق منطقة عازلة، تهجير 600,000 فلسطيني، وبحث إمكانية عودة المستوطنات إلى شمال قطاع غزة. وأنا لا أستبعد ذلك، لأن اليوم اليمين الإسرائيلي المتطرف يعني يقول ذلك بشكل كبير للغاية، ونتنياهو يعني هو لا يختلف عنهم من حيث التطرف. قد يكون السبب الأمني هو السبب الوحيد يعني الذي يعيق ذلك، لأنه بكل تأكيد إذا عادت المستوطنات إلى شمال قطاع غزة فهذا يعني أنه ستعود المقاومة، لأنه طالما هناك محاولات يعني واستمرار لهذا الاحتلال سيكون هناك مقاومة بكل الأحوال. ولكن يعني أنا لا أعتقد أن الأمور على الأقل خلال الفترة القادمة مرشحة لوقف لإطلاق النار، لا سيما أن الإدارة الأمريكية اليوم غير قادرة على الضغط على إسرائيل بسبب الحسابات يعني التي تكاد تكون حسابات دقيقة للغاية. بايدن صهيوني بالأساس، متطرف أيديولوجيا، هو الذي قال لست بحاجة لكي تكون يهوديا لكي تكون صهيونيا، وقال أنا صهيوني يعني بالفكر وبالأيديولوجيا. وبالتالي هو من حيث المبدأ ينتمي لهذا المعسكر المعادي لشعبنا، والذي ينتمي إلى الكنائس المتصهينة التي تؤمن يعني بخزعبلات نهاية التاريخ، والتي تؤمن بما يسمى بمعركة هارمجدون والألفية العادلة، حتى لو كان ذلك على حساب يعني شعبنا الفلسطيني ودماء أطفالنا ونسائنا وشيوخهم، اللي شفنا نتنياهو وهو يصفهم بالعماليق. العماليق بالفكر التلمودي يجب قتلهم وقتل نسائهم وأطفالهم وحتى حرق أشجارهم وحيواناتهم وبيوتهم. وبالتالي يعني في ظل هاي العقلية اليمينية المتطرفة، هاي الشراكة الأمريكية الكاملة، هذا الصمت العربي المخجل، وللأسف الشديد حتى في ظل هذا الانقسام الفلسطيني الذي طال والمؤسف. وانا اعتقد انه يعني هذا يعني عذرا على المقاطعه، يعني سنتحدث فيه يعني المساله الفلسطينيه والحال الفلسطينيه التي يعني تعاني جمودا وتكلسا مريعا صراحه، مروعا على مدار عام كامل، يعني يباد فيها الشعب الفلسطيني في قطاع غزه ويهجر ويجوع. السؤال اليوم فلسطينيا دكتور رائد، شو الخيارات اللي أمام حماس وشو الخيارات اللي أمام المقاومة في الميدان، ولا شو لازم يعمل الكل الفلسطيني، شو لازم يعمل الفلسطيني الرسمي اليوم، لا سيما وأن يعني مما رشح حتى الآن واستطعنا أن نفهمه ونعلمه من خلال وسائل إعلام دولية، يعني تتحدث عن أدوار للسلطة الفلسطينية في ما تسميه اليوم التالي في قطاع غزة. يعني أولا نتنياهو قالها بشكل واضح، لا فتح ستان ولا حماس ستان، وقال بشكل واضح أنه هو من يقرر مستقبل قطاع غزة. أعتقد أنه هاي الكلمات يجب أن تحفر في قلوب وفي عقول وفي ضمائر الكل الفلسطيني، لا سيما القوى الأكبر حركتي فتح وحماس في
فلسطين. حماس حركة تحرر وطني موجودة في كل بيت، موجودة في كل منطقة، في كل شارع، وبالتالي اقتلاعها على طريقة نتنياهو أو على أي طريقة أخرى غير ممكن، لأنه حماس هي جزء أصيل من الشعب الفلسطيني. وحركة فتح التي أطلقت الثورة الفلسطينية المعاصرة وقدمت أيضا خيرة قادتها وصفها الأول وخليتها الأولى، وقدمت مئات الآلاف من الشهداء والجرحى والمبعدين، أيضا هي جزء أصيل من النسيج الوطني الفلسطيني ومن المجتمع الفلسطيني. آن الأوان لكي نعي تماما إن الكل الفلسطيني مهدد، إن تكبيرات المساجد وجرائس الكنائس في نابلس وفي جنين وفي بيت صاحور وفي بيت لحم وفي غزة مهددة اليوم، كما يعني هددت في اللد وفي حيفا وفي يافا. آن الأوان لكي نعي إنه إذا كان العالم اليوم يعقد طاولات في أمريكا وفي أوروبا وفي بعض الدول العربية حتى التي للأسف الشديد لا تتمنى الخير لشعبنا، تتحدث عن مستقبل قطاع غزة وإحنا غائبين، ألا يكفي ذلك لكي نؤمن إنه الوحدة الوطنية هي طريق إجباري، وأن نعود إلى الناس، أن نعود إلى المواطنين، أن نشرك السواد الأعظم من شعبنا في القرار، أن نستمع إلى أصوات الناس، إلى 99% من الجمهور الصامت. أنا أعتقد أنه الوحدة الوطنية هي خيار إجباري، لأنه الخيارات الأخرى هي خيارات انتحارية وخيارات قاتلة، وبالتالي الجلوس إلى طاولة وحدة وطنية، الاتفاق على مسار وطني، الاتفاق على مسار موحد، إعادة بناء منظمة التحرير الفلسطينية على أسس يشارك فيها الكل الفلسطيني، الالتزام بكل أشكال المقاومة كما يعني اتفق الأشقاء في بكين. كل هاي القضايا يجب أن تتحول من نظريات إلى أفعال، وإلا لا سمح الله فالحركة الصهيونية ستحقق يعني هدفها الذهبي وقضيتها الذهبية القائمة على أرض أكثر لليهود وعرب أقل عليها. نعم تماما. ويعني هذا خطر بالتأكيد داهم وبحاجة إلى يعني خلص تحرك فوري تماما بكل ما تحمله هذه الكلمة من معنى. شكرا جزيلا لك دكتور رائد الدبعي، رئيس قسم العلوم السياسية في جامعة النجاح الوطنية. تحياتي لك دكتور.